هذا عملية السراج. شنو ابو حسن اليوم؟ شنو والله السراج؟ على اللوكس؟ هاي لوكس وفاله، هاي تونا بدينا. هنا الشيخ محمود. الشيخ محمود حرام 8. اراويكم السراج. هاي فاله، شوف الفاله شو تسوي؟ بعد وين تروح؟ عافية ابو حسن. ابو حسن اريدها بالتصوير تطلع من تشفتها. انا مصور هواي ولا ما يروح. ايوه حسن. هذا بكسريه. هاي عملية السراج الفالة، لا كهرباء ولا ما ادري شنو. حلو حلو. نعم. بل منا اثنين كبار حسن. هذا شغل الفالة. يا ابو حسين. ولا ونطقها. كفو. ما تتجوع. اخوان اشتركوا بالقناة. اليوم صورنا لكم مقطع شغل الفالة، لا كهرباء ولا هم يحزنون. شوفوا شغل الفالة، اكو ناس صيد بالكهرباء واكو سم، احنا شغلنا فالة. هذا شغل الفالة، شوفوا لوكس والفالة بس. هسه راح اراويكم بحسيون ايش راح يصيد. ولا تنسون الاشتراك بالقناة. هاي ابو حسين جابها كفو. ليش طفرت خطتها الفالة؟ هو مرار هم يخطي، مو شرط يعني. انا هسه لما طيور. ابرار تيله هم تزلف. ها شيخ، اقول له ابرار تيله هم تزلف. تو واحدة طقها صجمتين وراحت تسوي شرك. صعدة على القاع. ها شوفها للسراج، انا ما شايفها نشوفها. ها ابو حسين شو تقول؟ شد على زمر البلم.